هيا وينكم؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير الناس الكل يا ربي. اليوم باش نطيب معاكم مكرونه جارية بالخضره على طريقتي. عندي البروكلو هنا، عندي اللفت، عندي السلق، حمص، عندي راس بصل اخضر، عندي السفناريا، عندي لهنا مغرفه تابل وكروي وثوم مهرسه. تو شعلت الغاز وصبيت لهنا شوية زيت زيتونه. هنا اشترى مغرفه هريسه دياري، خلينا بعتلي باش نعملو فيها قرينات فلفل مرابيل تجي بنا. راهي عندنا طماطم هنا، عندي بنتي صغيرة من عشاق ماكلة بالخضرة، تموت على حاجة بالخضرة، هكا مكرونة بالخضرة ولا محمصة بالخضرة ولا شكشوكة، تحبها حاجات هذوما تحبهم. نحط معرفة طماطم، نعملوهاش طماطم برشا، تكفي معرفة تكفي. نخليو الطماطم تتقلب تاعنا. حطيت الطماطم هنا وهي هنا الطماطم تاعنا خليناها تتقلب، صبينا عليها شوية ماء باش تتقلب، ما تجيناش قارصه وما تتحرقش. باش نحطو مغرفه الثوم، عاد نحطو لها وريقات ترند ما ننساوهمش، ديما تفوحها تجي بنينه. قد ما تحط فيها الخضرة قد ما تجي بنينه، تجي كاينها باللحم ولا بالدجاج. خليو الثوم يتقلب. تو بعد ما تقلب الثوم وتابل الطماطم باش نحطو الفلفل. نحط شوية كركم، شوية مغرفة صغيرة. الفلفل الأكحل ما نحطوش توا على خاطر بالخضرة نحطولها شوية كي تجي طيب، كي نرميو المكرونة نرميو شوية فلفل أكحل. تو باش نحطو خضرتنا الكل معاها وريقتين رند، سامحوني طاحت. خليها الخضرة تتقلى شوية. نديرو شوية ماء سخون بحذانا. خليها تقلب على النقاط، تاخذ النكهة الخضرة والخضرة كل تاخذ نكهة الفاح الفلفل، سامحوني يا ربي، تاخذ كروية وكل ياخذوا تشرب الخضرة وبعد النقاط. تو مش نمرقوها. كان لاحظتوا ما ملحتش، مازلت ما ملحتش، ما نملحش الا ما تطيب الخضرة وتطيب الحمص بالباهي باش نملح، خاطر كان مش نملح نطول الخضرة ما تطيبش والحمص ما يطيبش. اكثرية على الحمص، اما الخضرة تطيب. نمرقوها، خليوها نقص في الغاز، خليو الخضرة تطيب في عقلها. تو مش نملح، طابلة صغيرة. تو باش نرمي المكرونة. اشتري بالكم مش الكل. باش نرمي قرينات الفلفل هذوما. نحبوا طابت الخضرة وطابت خالص. نقصولها في الغاز كيف اقل باش تقعد لنا جارية شوية. او مكرونتنا طابت. شوف الالوان تاع الفلفل وكل الخضرة وكل، باش ما ننسوش رشه الفلفل الاكحل خاطر ما حطيناش في الاول. مكرونتنا طابت حضرت، نطفيو عليها. مقارونتي حضرت، تجي بنينة راهي. ان شاء الله تعجبكم. ملتقانا في فيديو جديد وبسلامة.